رب اهدنا الى الصراط المستقيم يا الله، اللهم فرج عنا يا الله، اللهم احفظنا. هلا حبيبي، شلونك؟ حبيبي حمود. تقبل الله حبيبي. الله مالك حبيبي قلبي، شلونك؟ الله يهديك ان شاء الله. شلونك شلونك؟ شنو خيرك؟ والله الله هدانا وكبنا الحمد لله والشكر. اقول لك شنو اليوم؟ من الايام؟ يوم خميس. ها لكم عندي شغله. لا لا حبيبي، انت سوالفك تعبانه، انت رجال طايح حظ. انا الله هداني يا اخي، الله هداني على الصدر. اصدق مو معلم. يا اخي انت ما تفهمك والله. افيدك والله. شو تفيدنا عمي؟ ابليس انت. وين؟ يعني ماكو شيء من لا ماكو شيء. مشينا مشينا مشينا.